أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام، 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 يا ذا الجلال والإكرام،
يا ذا الجلال والإكرام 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 يا ذا الجلال والإكرام
يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة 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 اللهم إني
أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم
إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة